هلا راح احط انا ال system هون، راح افترض انه عندي هون n states لل system، عندي هون عدد من ال inputs وعدد من ال outputs، وراح افترض انه عندي i inputs وعندي j outputs. فاحنا هون مفترضين عندي system في له i inputs، j outputs، وفي له n states. من هون راح يجي في مركز ال system راح يكون عندنا هون super integrator او multiple integrator، واحد على S، وهون راح يكون عندي x dot، راح افترض هنا هون vector، وال output من هون راح يكون state variables vector من هون. هذه هون مركز ال system، اساس ال system، وراح يكون عندي عدد من ال integrators مساوي لعدد لل order تبع ال system من هون، وعندي هي عدد ال variables، state variables اللي موجودين هون. هلا بدنا ننتبه على شغله، راح نفترض انه هذا طبعا عشان اميز انه هدول column vectors، فهاي راح اعتبرها x dot وهذه هون x. هلا راح يكون في عندي علاقة اسمها state matrix، هي العلاقة راح اخذ هدول هون تمام. هلا هي ايه يعني، فراح اضرب x dot راح تساوي في شيء راح يجي من هون زائد A في x، مزبوط؟ okay واضح من هذا. هلا بدنا نطلع على ال dimensions، فعندي x dot بدها تساوي A مضروب في x زائد شيء ثاني راح نشوفه هون بعد. ماشي الكل واضح؟ بس هذول ايش هذول كلهم؟ gain، gain ايش يعني؟ بس مش رقم، matrix، مزبوط. ولذلك انا هون حطيت الخطوط كلهم هون، الخطوط كلهم. وراح تلاحظ انه في coupling بين هدول. على فكرة هذا ال nth order system مش n single، مش n separate systems. لو كان هيك شو بصير؟ كل فاهم النقطة هاي؟ هذا ال system مش عبارة عن n first order systems مفصولين عن بعض. مش انه في عندي input هون بقابله output هون، و input هون بقابله output هون، لانه لو هذا صحيح شو بقدر اعمل؟ بتفكك ل n systems وبنحل كل واحد لحالهم بالطريقة التقليدية. هدول في بينهم coupling، ولذلك اذا A ايش هي؟ هاي state matrix. ايش ال order تبع X؟ Dimension تبع X n by 1، مش هيك؟ فهذه عندي هون n by 1، يعني هيك رح يكون شكلها. فيها هون n elements، مظبوط؟ X dot ايش ال dimensions تبعتها؟ اذا ايش لازم يكون dimension تبع A؟ 1 1 n ب n. 1 by 1 by n في n. يكون عندي هدول هون انضربوا في هاي، هدول هون انضربوا في هاي، مظبوط؟ ايش لازم تكون n في n؟ الكل فاهم ليش؟ يعني A راح تكون الآن A11 A12 A13 لحد A1N A21 A31 لحد AN1، وبعدين عندي هون AN. راح أضرب A في مين؟ في X1 X2 لحد XN. طبعا هذا مش الجواب الوحيد، حكيت انا في شيء ثاني هون راح يجي هون. ايش هون راح يكون عندي؟ اذا x1 dot شو بتساوي؟ تساوي A11 في x1 زائد A12 في x2 زائد A13 في x3 زائد A1n في xn. ماشي الكل فاهم هاي؟ x2 dot شو بتساوي؟ بتساوي A21 في x1 زائد A22 في x2 الى اخره لحد ما اضربهم كلهم. يعني عمالي بقول انه هذا ال element بيساوي هي معادلة. فلاحظوا x1 dot ما بتعتمد بس على x1، بتعتمد على x2 x3 و xn. ممكن تكون هاي كل ال matrix فيها ارقام، و x3 راح تكون ال row الثالث مضروب فيه هاي كلها، والاخير راح يكون ال row الاخير مضروب فيه هاي. هاي هي state equation. لازم تكون n by n، وهدول راح يكون ال order تبعهم. طبعا احنا بنفترض انه عندي column vectors، okay، column vectors. مين اخذ robotics الفصل الماضي؟ قليل العدد اللي هون. افترضنا كمان هناك عندي كان column vectors. okay، هاي واضحة مفهومه؟